السلام عليكم. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. النهارده احنا هنقدم ستيك على البوتاجاز، ستيك محمر مشمر مبهر. يعني عايزه اقول لكم وصفه جميله هتعجبكم جدا وهتبهركم بصوص الكاري. حاجه جديده مميزه. يعني عايزين نبعد عن الاكلات التقليديه والخضار والشوربه والرز والكلام اللي احنا متعودين عليه ده. فقرر مطبخنا النهارده يقدم ليكم لحم الستيك. تمام كده، وتابعوني في الوصفة وهتشوفوا هنعملها ازاي. الوقت يا غالية انا حطيت شوية من الزيت وعليهم قطعة من الزبدة، مكعب زبدة صغير، وهنقلبهم مع بعض. تمام كده، وهستنى لما يسخنوا قوي قوي قوي. حلو كده. وهنزل عليهم بقطع الستيك بتاعتي علشان تاخد صدمة على نار عالية. تمام. ما تحطيش الستيك على نار هادية ولا تحطيه والزيت بارد. جميل. عشان احنا عايزينها تحتفظ بالسوائل بتاعتها، ما تنزلش وتبقى جوسي طرية، وتحتفظ بالسوائل بتاعتها وتبقى طرية في الاكل وناعمة وتعجبك. حلو كده. انا هنا كنت معلية النار ومسخنة الزيت قوي وحطيت عليه مكعب من الزبدة، ونزلت عليهم بقطعتين من الستيك زي ما انتي شايفة. هديها صدمة وهقلبها على الوش التاني. مجرد ما تاخد اللون الاحمر الجميل، اللون الذهبي الغامق ده، هقلبها على الوش التاني عشان تاخد لون برضو. حلو كده. هقلبها كذا مرة علشان خاطر اتأكد من انها اخدت اللون الذهبي، وفي نفس الوقت ما نزلتش الدم بتاعها. انا عايزاها تحتفظ بكل السوائل والقيم الغذائية اللي فيها عشان تبقى جوسي في الاكل وما تشدش معاكي وما تجلدش. عايزاها تاخد تشميعة حلوة كده. تمام. وانا طبعا معلية النار. واللحمة لازم تكون القطعية بتاعتها اصلا من الاساس تكون يعني ناعمة. ازاي؟ يا اما تكون قطعية موزة يا اما تكون من وش الفخدة. عشان تديكي نتيجة حلوة في الاكل تكون يا اما موزة يا اما من وش الفخدة. انتي تطلبيها كده من الجزار وانتي بتشتريها، قوليله انا عايزة موزة او وش الفخدة. ويفضل هتبقى وش الفخدة عشان تديكي الشرايح العريضة الكبيرة اللي انتي شايفاها دي. تمام كده. احنا لسه مستمرين في ان احنا ندي صدمة للحمة بتاعتنا. تمام. ما تستعجليش على الخطوة دي لان دي اهم خطوة هتساعد في نضج اللحمة وهتخليها مستوية و well done زي ما بيقولوا. تمام. في ناس بتحب تاكلها يعني بتشد شوية نص سوا، احنا بنحب ناكلها تسوية كاملة ويل دون، بحيث ان هي ما تشدش في الاكل وما تحتاجش مضغ كتير. وبرضو لو في اطفال في البيت بياكلوا منها ما تتعبهمش في المضغ. وفي نفس الوقت يعني بصراحة التسوية الكاملة بتضمن ان هي تكون خالية من اي امراض او بكتيريا، لان الواحد في الزمن ده ما عادش ضامن حاجة بصراحة. فيعني بالتالي نحاول ان احنا ناكل الاكل بتاعنا كامل السوا، عشان لو فيها اي حاجة مش مظبوطة النار تتخلص منها وتقضي عليها. شايفة بقى اللون الجميل الاحمر المبهج بتاع اللحمة ده؟ اللون ده تحفة قوي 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 في الحقيقة، في الواقع كمان اكتر من التصوير. ما شاء الله. القطعتين دول بصراحة يعني تحفة جدا في القطعية بتاعتهم، وكمان كانوا في الأكل الأنسجة بتاعتها قصيرة، فتلتها مش طويلة، وما خدتش وقت كتير على النار، وكانت نتيجتها مبهرة بصراحة. وأتمنى تجربوها وإن شاء الله هتنول إعجابكم. حلو قوي بقى لما نبهر اللحمة بتاعتنا دلوقتي بشوية من الفلفل الأسمر، حاجة بسيطة كده. وطبعا لحم الستيك علشان يفضل محتفظ بطعمه الأصلي
الطعم الأساسي بتاعه التبهير بتاعه بيكون بالفلفل الأسمر والملح فقط، ما بنحطش عليه أي بهارات تانية. عايزين نحتفظ بطعم اللحمة الأساسي. حلو قوي كده. انا طبعا كل شويه بتاكد من اللون ومن يعني قرب النضج، وبقلب وبتاكد تاني وبقلب تاني وهكذا لحد ما اتاكد ان هي خلاص بقى، يعني تعتبر ان هي بقالها حاجه بسيطه جدا على تمام النضج تمام التسويه، عشان في خطوه تانية انا هعملها. بس اثناء ما كانت اللحمه بتاخد الصدمه، انا كنت طبعا بحضر الرز بتاعي. انا عملت جنبها رز بشعرية، تمام كده. فيعني كانت بصراحة خطيرة جدا مع الرز بشعرية. كان في دماغي اعمل مكرونة، وبعدين رجعت تاني فكرت اعمل رز بسمتي، وقلت لا، يعني مش كل اكله هنعمل رز بسمتي، على سبيل بقى ان احنا يعني ايه، الرز المصري بتاعنا هو الاساس هو الاصل. فقررت اني اقدم معاه رز مصري بالشعرية، وكانت بصراحة فكرة كويسة جدا، لان طعم اللحمة الاصلي الاساسي الكلاسيك بتاعنا مع طعم الرز بصراحة كان لا يعلى عليه وخطير جدا، وعجبهم جدا هنا في البيت. بعد ما شلت اللحمة خلاص، بنزل على نفس الزيت والزبدة اللي انا شوحت فيه اللحمة بتاعتي، بنزل بمعلقتين من الدقيق، او بالمعلقة المعيارية معلقة كبيرة، تمام كده. وبديهم تقليبة لحد ما ياخد لون ويستوى الدقيق. انا عايزة الدقيق بتاعي يستوي وياخد لون. بقلب كويس جدا على نار هادية، وانا اعتمدت اصلا على الدهون اللي نزلت من اللحمة عشان تدي الكريمة او الصوص اللي انا بعمله دلوقتي الطعم المميز بتاعه. فجميل جدا لما احنا ناخد الزيت بتاع اللحمة والدهون اللي نزلت منها، وننزل عليها بالدقيق ونديله تشويحة حلوة. نفضل نقلب فيه لحد ما ياخد لون ونحس ان هو ريحته بدأت تستوي. مش عايزين طبعا طعم الدقيق يكون فيه نسبة كده انه يكون ني او شيء من هذا القبيل، لا، يعني انا عايزاه تماما يستوي. هنا انا نزلت بمعلقة صغيرة من المعالق المعيارية بصويا صوص، والخطوة دي اختيارية، يعني انا شفت انها هتدي اضافة لصوص اللحمة، وكانت جميلة برضو، ادت طعم حلو قوي. حلو كده. هنقلب برضو، ما زلنا مستمرين في التقليب على نار هادية. تمام. انا كنت مسخنة مية سخنة في الغلاية علشان اختصر الوقت يعني، والدقيق بتاعي ما يكتلش مني، فنزلت بمية مغلية عليه. وطبعا المية المغلية احنا مش هننزل بكل الكمية، هننزل بالتدريج. فنزلت بشوية وفضلت طبعا افكك الدقيق بتاعي الكتل اللي فيه واقلب كويس. الاسباتولا هنا ساعدتني كتير في اني احصل على قوام متجانس، واني افكك كل التكتلات اللي كانت في الدقيق مع التقليب المستمر. خلي بالك طويل وما تقلقيش وما تتسرعيش. بنقلب كويس جدا. بدأ القوام يتقل معايا، بسم الله ما شاء الله. فبدأت ازود كمان شوية من المية المغلية، تمام كده. حلوة قوي. الريحة طبعا بدأت تطلع، ريحة الكريمة جميلة قوي مع الصويا صوص. انا هنا زودت كمان نص معلقة بالمعلقة المعيارية. وهنا دبس رمان. دبس الرمان برضو هيدي تسكيرة حلوة قوي قوي قوي، مزيج ما بين الحامض والمسكر. حلو كده. كل المنكهات وكل الإضافات اللي أنا بعملها دي محاولات مني لإضافة طعم جديد ونكهات جديدة للأكلات بتاعتنا. احنا الشعب المصري شعب تقليدي ومتعود على رتم وإيقاع معين للأكل بتاعه، ما بيغيروش. لكن احنا في مطبخ نانا بنحاول نقدم فيه كل جديد، وبنحاول نقدم اكل المطاعم اللي بيستهوينا وبيستهوي اولادنا، ودايما بيخلينا نروح نقع وندفع مبالغ كبيرة جدا في المطاعم عشان ناكل الاكل المميز ده.
طب وعلى ايه كل ده؟ طب ما احنا نقدر نجيب كل المنكهات دي عندنا في البيت ونستعملها في طبخاتنا ونسعد نفسنا ونسعد اولادنا واسرنا. تمام، وناكل حاجة حلوة نفسنا فيها وبنوفر وبناكل حاجة نظيفة موثوق فيها. يعني هو ده مبدئي. انا ضفت هنا فلفل اسمر حلو قوي كده، برضو مش كتير. وضفت الملح، طبعا دي على حسب الكمية اللي قدامك. ربع معلقة فلفل اسمر، نص معلقة صغيرة ملح، ودي عبارة عن كوبيبة صيني. برضو عبارة عن ربع معلقة من الكوبيبة الصيني. الكوبيبة الصيني برضو بتدي طعم حلو قوي للأكل. هي فيها شبه من القرفة، بس طبعا هي مختلفة عن القرفة. هنا بقى الإضافة المميزة اللي هتنقل الصوص بتاعي نقلة جميلة قوي ونقلة حضارية جامدة جدا وطعم خطير، هو الكاري، يعني بودرة الكاري. أنا ضفت منها نص معلقة صغيرة. شايفين ادت لون جميل قوي ومميز، وفي نفس الوقت غيرت الطعم خالص. في حتة بعيدة كانت جميلة جدا جدا جدا، فتحت حتى كمان نفسنا على الأكل، وميزت طعم اللحمة بطعم جديد وصوص جديد ما عملناهوش قبل كده. حلو كده. انا طبعا سايباها تغلي شوية علشان تتقل، وفي نفس الوقت تاخد من طعوم التوابل الجديدة اللي اتحطت، نكهات جديدة جميلة. لما لاحظت انه القوام يعني محتاج شوية يتضرب بالهاند بلندر، فحاولت ان انا يعني اخفقه مزيد من الخفق، فاستخدمت الهاند بلندر عشان احصل على قوام ناعم، مش عايزة يكون فيه اي تكتلات. تمام كده. فاللي عندها مضرب تستخدمه، اللي عندها هاند بلندر، اللي عندها مضرب يدوي. وبرضو زودت شوية من المية السخنة. راعي وانتي بتخففي الصوص بتاعك ان انتي تستخدمي مية سخنة مش باردة عشان ما يكلكعش منك. تمام. وانا هنا مكتره الصوص شويه، لان انتي هتشوفي بعد شويه انا هعمل فيه ايه. ده مش مجرد صوص بيتقدم جنب الاكل، لا ده هو عباره عن الصوص اللي اللحمه هتكمل تسويتها فيه. يعني انا اللحمه تعتبر نص تسويه لما اديتها صدمه على النار في الزيت مع الزبده. وهنزلها دلوقتي كمان تاخد بقية التسوية بتاعتها، تبقى ويل دون في الصوص الخطير ده. تمام كده. وهتاخد طعم جديد ومميز، وهتحتفظ كمان بالطراوة. اهم حاجة الطراوة. حلو كده. اهم حاجة الطراوة نحافظ عليها عشان الاطفال وعشان كبار السن، واحنا كمان من حقنا ان احنا لما ناكل اللحمة تكون مستوية جدا، وفي نفس الوقت ما تشدش وتبقى طعمة ولذيذة وجوسي ويعني مميزة بنكهة جديدة وطعم جديد. حلو كده. طبعا انا هنا عاملة كمية مش كبيرة على سبيل برضو عدد افراد الاسرة والتجربة. انتي طبعا قادرة تزودي كميتك. تمام. لكن هو لو الأسرة مثلا فردين، فالقطعة دي حلوة وتمام، يعني وزنها كبير مش قليل. يعني بسم الله ما شاء الله تأكل وتشبع جدا وتكفي، يعني مش محتاجين جنبها حاجة. يعني القطعة دي لا تقل عن 150 جرام. حلو كده. انا نزلتها طبعا، سبتها بقى على نار هادية وغطيتها لحد ما اتكمل سواها. وهنا بقى قدمتها مع الصوص بتاعها ومع الرز بشعرية زي ما انتي شايفة، بتتقطع بكل سهولة. شايفة بالشوكة والسكينة، حاجة في منتهى الجمال، طرية جدا، جوسي قوي، لذيذة قوي، مفصصة، ناعمة جدا لدرجة يعني محدش يتخيلها. والصوص بتاعها النكهة بتاعت الكاري عملت اضافة حلوة قوي مميزة، طعم خطير جدا جدا جدا. يعني بسم الله ما شاء الله عجبتهم هنا في البيت قوي قوي قوي. كانت حاجة جديدة ومميزة. بسم الله ما شاء الله، الف هنا على قلوبكم وقلب كل اللي اكلوا منها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللحمة يا جماعة كانت خطيرة، والقطعية خطيرة، والستيك كان مستوي على الآخر. شايفين بيتقطع بكل سهولة معايا في السكينة ازاي.
تابعوني في فيديوهات جديدة جاية من مطبخ نانا فن الطبخ. استودعكم على خير. السلام عليكم.